مساء الخير على أجمل متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هعمل بقى معاكم آيس كريم صحي كده يرطب على قلب ولادكم في الصيف والحر اللي احنا فيه دون. أهم حاجة تكون الفاكهة مجمدة عندنا في الفريزر. هعمل بقى معاكم آيس كريم كانتالوب. دي كانت كانتالوباية وأنا قطعتها كده وحطيتها في الفريزر في كيس، وقطعتها مكعبات وشلتها في الفريزر تتجمد. بثلاث مكونات بس هنعمل احلى ايس كريم. عندك بقى اي نوع فاكهة اولادك بيحبوها تقدري تفرزيها في الفريزر وتعملي بيها الايس كريم بتاعك. هما ثلاث مكونات موجودين عندنا في كل بيت: سكر 3 معالق سكر بودر، وهنحط 3 معالق كريم شانتيه اللي هو بيبقى في الاكياس. هنا انا حطيت كده الفاكهة معانا في الكبة بتاعتي، وحطيت عليها شوية مية صغيرين بس عشان الكبة تدور معانا. وهبتدي كده اشغل بقى الكبة بتاعتي. الاول اضرب الكنتالوب او الفاكهة اللي انت حطاها في الكبة الاول قبل ما احط عليها اي مكونات. ابتدي اضرب كده الخليط بتاع الفاكهة لوحده في الاول، اضربها كده لحد ما تندمج كلها كده وتفك من بعضيها وتبقى مكون كده على بعضه زي ما انتوا شايفين كده. بضربها في الكبة. تقدروا بجد تعملوا اي نوع انتوا عايزينه بقى باي فاكهة ب3 مكونات بس، وبطريقة سهلة وبسيطة ومش هياخد معاكي وقت خالص. هتقدري تعملي لولادك احلى ايس كريم في البيت، وهيكون صحي وانت عاملاه لولادك في البيت وطعمه جميل وحلو جدا جدا. هبتدي بقى ارش 3 معالق سكر البودر اللي انا حطاهم. لو انت ما عندكيش بقى سكر بودرة زي حالتي كده، انا ضربت في المطحنة بتاعة الخلاط، ضربت كده 3 معالق سكر. وده الكريم شانتيه بتاعي، هحط 3 معالق كريم شانتيه على الفاكهة بتاعتي. تقدري تعملي اي فاكهة بقى اولادك بيحبوها، وبجد هتوكليهم ايس كريم صحي ويرطب على قلبهم بقى في الصيف وفي الحر اللي احنا فيه دون. انا بحاول بجد يا جماعة اقدم لكم وصفات اقتصادية ووصفات كمان صحية لولادك في البيت وعلى قد الايد، من غير بقى اي حاجات خزعبلية في الوصفة او اي حاجة. هو السكر والكريم شانتيه اي نوع بقى فاكهة بتحبيه. الصيف بقى فاكهاته كتير: بطيخ، كانتالوب، شمام، اي فاكهة بقى بتحبي ولادك بيحبوها ايس كريم تقدري تعمليها لهم. طبعا لو انتوا عايزين تضيفوا لون صحي يعزز يعني اللون بتاع الايس كريم، مفيش مشكلة تحطي نقطتين بس. انا عشان ما عنديش فاكتفيت بطعمه كده. كان جميل جدا جدا وعجب اولادي بجد، كان طعمه تحفة تحفة وهيعجبكم جدا. تقدري باي نوع بقى فاكهة تعملي بقى الايس كريم بتاعك وعاملاه صحي في البيت. انا هنا كده بقى بضرب المكونات بقى كده مع بعض. الفاكهة اللي احنا حطيناها الكنتالوب وال3 معالق سكر وال3 معالق كريم شانتيه، بنضربهم كده في الكبة لحد ما القوام بتاعنا يمتزج كله كده مع بعضه. انا هنا كده هقلبه تقليبه كده علشان الخليط كله يتمازج مع بعضه زي ما انتوا شايفين. بصوا القوام كريمي ازاي وجميل ومطاطي وعلى فكرة مش هيعمل تلج معاكي، مش هيبقى كده كأنك بتاكلي تلج مكروش، لا، ايس كريم كريمي جميل جدا جدا وصحي لأولادك وعاملاه في البيت وضمناه. بصوا بنضرب بقى كده في الايس كريم بتاعنا زي ما انتوا شايفين لحد ما يندمج كده وينعم معانا ويبقى كريمي كده ومطاطي معانا وجميل. هنضربه بقى في الكبة لحد بقى ما ناخد القوام اللي احنا عايزينه. وجبت بقى علبة من العلب دي بتتباع عند بتاع الشنط والاكياس والحاجات دي. تجيبي اي بقى حاجة تعملي بقى المكونات اللي انت عاوزاها حسب بقى ما انتوا عايزين. بتعملي بقى بتجيبي 3 4 5 زي ما انت عايزة. انا كنت جايبة واحدة كده وقلت اعمل معاكم كده نجرب الطعم ده ونشوف. فبجد طعم الكنتالوب كان تحفة تحفة وجميل.
انتوا بقى تقدروا تعملوا اي نوع فاكهة، او عايزين تعملوا بقى الكنتالوب، هيطلع معاكم مظبوط جدا وطعمه حلو قوي قوي. انا عملت كده واحدة قلت اجربها كده معاكم، بجد طلع جميل جدا جدا. انت تقدري تعملي الكمية اللي انت عاوزاها لاولادك، تجيبي كنتالوبيتين 3 زي ما انت عايزة، تقدري تعمليه في البيت لاولادك. بعد كده انا بقى ايه، هجيب الاسباتولا وابتدي انزل بيها بقى الكمية بتاعة الايس كريم بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. الاسباتولا بقى بتاخد اي حاجة، بجد الاسباتولا دي نينجا نينجا جميلة جدا جدا، بتسحب معاكي اي حاجة بقى في السلاح بتاع الكبة وفي الكبة بقى نفسها. بصوا القوام بتاعه عامل ازاي يا جماعة، ولسه لما يجمد بقى في الفريزر بجد. وكمان عايزه اقول معلومه، الكبه يا جماعه دي ايدي ورجلي في المطبخ، اللي انا عملت لكم ريفيو عنها قبل كده، اللي هي تاتش الزانوكي، بجد من اجمل الكبات وبقالها سنين معايا، بستعملها في كل حاجه، جميله جدا جدا، والوعاء بتاعها حجمه معقول. فبجد الكبه دي ايدي ورجلي في المطبخ. انا كده بخلص بقى ايه، كل الايس كريم اللي كان في الكبه بتاعتي بالسباتولا، وبعد كده هبتدي بقى اساوي العلبة بتاعتي آه في الايس كريم كده زي ما انتوا شايفين. بصوا كده مطاطي وجميل وناعم وحلو جدا جدا، وطعمه كان خطير بجد، عجب اولادي، وبألف هنا وشفا على قلوبهم يا رب. هنا بقى ببتدي ان انا ايه، بصوا حطيته بقى في العلبة وسويته كده، وهسيبه بقى في الفريزر. هو الافضل يعني انك تسيبيه في الفريزر لتاني يوم عشان يجمد معاكي كويس وتقدري تقدميه لاولادك. طبعا ولادي بقى كانوا مستعجلين عليه، حطيته كام ساعة كده في الفريزر، وهوريكم القوام والشكل بتاعه، بجد خطير خطير يا جماعة. وكمان لما يبات معاكي بقى في الفريزر هيبقى متماسك اكتر واكتر. بصوا انا هوريكم بقى قد ايه هو جميل وحلو. لو كنا سيبناه بقى لتاني يوم في الفريزر كان هيبقى ايه، آه اجمل واجمل. بس ايه، الولاد بقى كانوا مستعجلين، يا ماما عايزين ناكل الايس كريم وكده، فايه فرحت بقى سايباه كام ساعة في الفريزر، وطلعته بقى عشان اقدم لهم منه واوريكم قد ايه الايس كريم كان جميل جدا جدا. بصوا يا جماعة بجد كان تحفة وجميل، وطالع جميل، وطعمه كان مظبوط جدا جدا. عايزة تزودي بقى فيه الكمية، بتزودي في المقادير بقى بتاعة السكر والكريم شانتيه، تزودي بقى براحتك في الكمية اللي انت عاوزاها، واسيب لكم المقادير في صندوق الوصف والطريقة، هتعجبكم جدا جدا. وطعمه كان جميل زي ما بقول لكم، بأي نوع بقى فاكهة عايزين تعملوا بالكنتالوب هيبقى برضو طعمه حلو، وبجد كان جميل جدا جدا. قلت بقى ايه، اجيب معلقة واجربه معاكم. بصوا القوام بتاعه حلو ازاي، وطالع جميل جميل بجد، وكان طعمه حلو خالص. بصوا انا جربت معاكم كده كام معلقة عشان تشوفوا قد ايه ان هو جميل وحلو وطالع مظبوط. وعملت لولادك ايس كريم في البيت مش مكلف، وبثلاث مكونات موجودين عندك في البيت تقدري تعمليه لاولادك، وبألف هنا وشفا على قلوبكم. بحبكم جدا يا اجمل متابعين في الدنيا. باي باي.